فغنعطي حوايجي. mais انا خديت قرار انه ما كتجي في دقه غير الموت، ولات كتبان شارفه، دابا يمشي الراجل ويخليك. وطرد بواحد الحاجة اللي بورشاتني. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. من خلال العنوان، من خلال ال miniature اللي اصلا كيعطيوكم فكرة على الفيديو، هذا الفيديو مهم مهم جدا جدا، وهي المفاجاة اللي قلت لكم في اخر فيديو. اول حاجه، كيف ما تتشوفوا، حوايجي كاملين جمعتهم. هادشي هذا اللي كساب، حوايجي كلهم هما هادو، زائد كاينين شي وحدين في les valises، فغنعطي حوايجي. علاش غادي تعطي حوايجك مريم؟ شنو كاين؟ فهاد الحوايج déjà مستورين، يعني ماشي شي حاجة خايبه، بحال الحوايج اللي تلبس ديما. mais انا خديت قرار انه غنبقى نلبس لباس الشرعي من جيت من العمره. اصلا فاش مشيت للعمرة في السعوديه، تما كنلبس غير لباس شرعي بحال هكا، كيكون هكا زيف هابط على الكتاف وشي حاجة فضفاضه. صافي، ولفت تما ديك المده، ولفت انني نلبس داك اللباس حيت مريح. فاش جيت هنايا ضروري خاصك تبقاي واحد المدة به حيت معتمره، فلقيت راسي انه وليت كنرتاح فيه. لبست غير واحد الكسيوه، لقيت راسي انني ما بقيتش حاملاها، فقررت اكيد خطوة مورا خطوة مورا خطوة كنتقربوا من الله عز وجل. فمن بعد ما ربي نعم عليا بزاف ديال النعم، من بعد ما كتب لي عمره في العشرينيات، ومن بعد بزاف بزاف، فقررت انني غنلبس لباس الشرعي. بين قوسين، كاينين شي ناس كينتقدوا: حكا اللباس الشرعي وغدا العرس، حكا اللباس الشرعي ويدك تيبانوا من هنا، حكا اللباس الشرعي والموسيقى، حكا اللباس الشرعي وانتيا كتباني في مواقع التواصل الاجتماعي. بزاف ديال الهضره. شوفوا، نقول لكم حاجة وحده: ما كتجي في دقه غير الموت، الموت اللي تجي دقه وحده. حنا تنحاولوا، خاصكم normalement، هادو ال haters، normalement خاصكم تشجعونا. فاول حاجة مثلا انا كنت محيده الزيف، هذه اول حاجه. من بعد درت الفولار شويه، وليت كنلبس شوية داك الشيء عريض شويه. donc حنا غاديين وكنتقربوا من الله عز وجل، فخاصكم تشجعونا ماشي تحبطونا. ماشي حنا خاصنا نديرو كلشي دقه وحده. فانا دابا مثلا انا بديت دابا باللباس الشرعي، الاغاني نقصت منهم نسبه ديال 90%، حيت انا كنت مدمنه على الموسيقى، فنقصت 90%. تخيلوا، 10% مرة النفس كتميل وكنتصنتو شي حاجه. انستغرام حتى هو مبقيتش كنلوح فيه الاغاني بزاف كيف ما كنت، حيت اي واحد سمع ديك الاغنية انا كناخذ الذنب. بالنسبة لمواقع التواصل الاجتماعي، حق اللباس الشرعي ما خاصكش تباني اصلا للناس. اول حاجه، انا كنبان بصورة زوينه، ما كنديرش شي حاجة خايبه، ما كنديرش العفن والوسخ اللي كيديروا شي ناس حتى هما في السوشيال ميديا وما كتهضروش معاهم. انا محترمه، تنبان واحد المحتوى اللي عائلي 100%، تن partager اي معلومة كانت عندي. فهذا ما كان. بالنسبة لايدي، حتى هي ان شاء الله ما غاديش يبقى تبان هاد la partie هادي. mais انا ما غن annoncer لكم شي حاجة حتى نكون متاكدة 100%. مثلا انا دابا صافي قررت ان اللباس الشرعي هو اللي غادي يبقى. رجيلاتي ما بقاوش غيبانوا ديما. Les chaussettes في رجيلاتي ضروري، تقيشرات ضروري، اصلا ولفتهم، صافي ولفت تقيشرات، ما نقدرش دابا نخرج بلا بيهم. donc حنا تنحاولوا، فشجعونا الله يجازيكم بخير. فاللي كانت غتقول commentaire خايب، ما كاين لا، شجعيني شويه، غنحيد الموسيقى شوية شوية بشوية بشوية بشويه، حتى ان شاء الله غادي نكونوا في واحد الصورة اللي زوينه، احسن واحسن واحسن. وما تنساوش الكمال لله عز وجل. فهاد المقدمة كان ضروري خاصني نديرها، حيت كاين واحد النوع غير تيحكم عليك بحال هو راه متميز او هو راه perfect ولا كامل مكمول. حتى واحد ما كامل مكمول، اي واحد فيه الاخطاء او اي واحد فيه العيوب ديالو. فالله يجزيكم بخير، هادشي اللي غنقول. والنوع الاخر: مريم كتباني شارفه، ما كتبانش عندك عمرك، ما كيبانش عليك. انا عندي 25 عام، نبان كثر نبان قل لا يهمني الامر. عندكم نتوما تشرفوش، راه كنا غادي نشرفوا. حيت اش نقول لكم، انا من نهار بديت كندير ال foulard، les commentaires: كتبان كبر من عمرها، ما عايشاش السن ديالها، اش هاد الزيف، ولات كتبان شارفه، دابا يمشي الراجل ويخليك. بزاف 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 ديال الهضره. كلنا غنشرفوا، هذه اول حاجه. ودابا عاد باش عرفت علاش المؤثرين اغلبية تيحيدوا الفولار فاش كيتشهروا. راه ماشي هما السبب، راه الهضرة ديال الناس، حيت فاش كيبداو شوية يتشهروا كيقولوا الزيف خايب، الزيف خايب، كيبقاو غاديين ويحيدوا حتى كيحيدوا. فاي وحده غتقول لي مريم كتباني شارفه، كتباني كبر من عمرك، كنقول لك خليني في حالي عافاك. انا كيعجبني، المهم غنقول هذا الشيء هذا باش يعجبكم، انا تيعجبني اني نبان شارفه، انا تنبغي نبان شارفه، فلا يهمكم الامر. سمحوا لي حيت كندوي بهذه الطريقة هذه الخايبه، mais كاين واحد النوع اللي تيحك على الدبره، فخاصني ضروري نجاوبو وصافي. المهم، كيف قلت لكم، الحوايج ديالي انا محترمين، يعني ماشي شي حاجة اللي خايبه، فقررت انني نعطيهم البنات اللي متابعيني. درت story في انستغرام ودوا معايا البنات في les emails. خديت داكشي عشوائي، اختاريت هكا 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 هكا، وما كاينينش غير هاد الحوايج، كيف قلت لكم كاين حتى في les valises، فغنمشي دابا نعطيهم للبنات. اول حاجه، كيف قلت لكم، كون كانوا الحوايج مثلا. مثلا قصار ولا عريانين ولا شي حاجه، ما غنعطيهم، نمشي نشعل فيهم العافية وغادي نهني راسي. mais الحوايج كاملين طوال، زوينين، نقيين، فقلت نعطيهم للناس. كاينه اللي محتاجه وكاينه لا. donc هذا ما كان. فدابا غادي نعزل. جاب لي يوسف ساشيات اللي هما هادو، وغادي ندير فعوض ما نعطي بنت وحده نعطيها داك الشيء كامل، فقلت انني نفرقو وغندير هاد les sachets هادو، ندير فيهم البيسه ولا جوج البيسات وندوز نفرقهم على البنات. يمكن انه livreur يمشي، mais انا بغيت نمشي انا personnellement، نمشي ونتلاقى معاهم ونبوسهم ونقول لهم سمحوا لي وبالصحه والراحة وتستاهلوا، تستاهلوا ما اكثر. ف let's go، يلاه نمشيو. دابا normalement غادي نفرق داكشي، كل البيسه نقاداو داكشي، كلشي مصبن، كلشي نقي، كلشي هكا. انا فيا واحد الحاجه، فيا واحد الطبيعه، الحاجة اللي تتكون مثلا فيها شريقه وداكشي ما تنعطيهاش. اي حاجة واخا تكون غير منبوشه ولا مثلا محببة ولا شي حاجة تلوحه صافي، حيتاش بنادم لو بغيتي تعطيه عطية شي حاجة مزيانه. وانايا حوايجي الكثار، انا راه كنت كنشري بزاف ديال الحوايج، فنعطيهم شي بنت كتقرا ولا stage ولا ما عندهاش فلوس باش تشري حوايج، ولا عندها الفلوس وبغات شي حاجة تزيدها عليها، فماشي مشكل. حنا ديال بعضياتنا وصافي. دابا غادي نديرو في les sachets ان شاء الله ونحطهم حتى نخرجوا ون partager معكم كلشي. let's go. وغادي نقادو هادشي هذا. المهم هاد les pochettes مزيانين، la taille ديالتهم هي هذيك. فكيف قلت لكم، كل بنت غادي نعطيها حاجه، مثلا لبيسه، جوج لبيسات، هذاك سميتو manteau وبزاف ديال الحوايج، مونطوات حيت هما شي حوايج. فمهم هاد اللبسه هادي، عرفتوا شي لبسي كامل كنحماق عليه وعزيز عليا، ولكن باغا نحيدو. علاش باغا نحيدو دابا؟ باش نبقى في القرار ديالي. بامكاني انني نخليه، ولكن انا بغيت نبقى في القرار ديالي. هاد اللبسه هادي كنت خديتها من تيمو. المهم راه مطويين مقادين، كلشي هو هذاك. هاد البنيته هادي انا، وباش ما يكونش عاوتاني انني ندير الفرزيات، غنجمع، ما غنديرها سميت لا والو، غنجمع ونحط في الطوموبيل. اللي بغيت راه غادي، اللي تلاقيت معاها راه غنعطيها بوشيطه، ولا هي تختار البوشيطه اللي بغات aléatoirement، يعني عشوائيا. فهاد البنت عطيتها هادي. لا الله الله الله. فغادي نعطيها حتى هاد ال manteau هذا، هاد ال manteau هذا زوين. صافي، هادي كملات و ainsi de suite حتى نعمرو هادو كاملين ان شاء الله. دعواتكم معنا بصحة البنات اللي غياخذوا هادشي، والله يقبل لينا يا ربي. وهذا ما كان. خليني دابا نكمل هادشي هذا. ها نتوما هادشي هذا كامل خراب، وشي حاجة اللي في البالكون، خاصني نرتبهم كاملين ان شاء الله يا ربي، ونرجع لكم باش ما نضيعش لكم وقتكم بزاف. ايوا الحمد لله، ها هما كلشي هنايا. درت حتى les foulards ديالي، دوك ديال النينجا، حتى هما حطيت داكشي عشوائي، ما عرفتش واش كلشي جا فيه ولا لا. باقيين دوك les valises صافي حتى من بعد، حيت تعطلنا مع دابا صلاة الجمعة وداكشي. المهم رتبنا داكشي هنا، 15، 15 ولا 14، 14 pochettes. كاين اللي فيها جوج لبسات، كاين اللي فيها لبسه بحال هذه مثلا، فيها سميتو manteau، لبسه وجوج زيوفه وهكا. المهم الحمد لله، دابا الامور مزيانه. كيف قلت لكم، نتلاقى مع البنات، كل وحده نعطيها pochette، ما غاديش نشوف شنو فيها، كلهم ما شاء الله عامرين. المهم cadeau من عندي، دي ماشي صدقه ولكن cadeau للبنات اللي متابعيني وصافي يا ربي. دابا خصنا نخرجوا باش نعطيهم الامانة ديالهم. ها هما المسائل. مهم ها هو داكشي هنايا كامل، كله ورزقه. ودابا حنا غاديين ان شاء الله باذن الله. كاين واحد البنت هنا في الطريق عاد باش نطرقوا معاهم ان شاء الله باذن الله. ودابا غادي نمشيو عند واحد البنيته. المهم البنات كاملين ديت معاهم في واتساب باش هكا نقدر نتصل بهم وكل شيء. دابا حنا غاديين وحده في طريقنا. يوسف اسمح لينا، اسمح لينا. علاش؟ شحال هبط من بوشيطه، شحال من مرة طلع وهبط. وغادي دابا غنبقاو ندور على البنات وداك الشيء. الله يرحم الوالدين. عادي، ولكن لا قدرنا نكملوا احسن. التراجيات. حتى تراجيات راه بعاد، راه تنقول لكم من اناسي تقدروا تمشيو عاوتاني للولفه. المهم الناس ديال كازا يعرفوا كازا، ديك الولفه، مدينة الرحمه. المهم غادي نحاولوا نعطيو الاغلبية ديال الناس اليوم، وداكشي اللي غيبقى ماشي مشكل. حنا راه كل نهار تقريبا كنخرجوا نقضيو اغراضنا. سبحان الله الحرارة اليوم، سبحان الله الحرارة معنا رزقه. المهم البنات اللي درت معاهم نمشي عندهم دابا، وهذا مكان. المهم البنت الاولى c'est bon، دابا البنت الثانية كاينه حتى هي هنا، حتى هي في طريقنا قبل ما نوصلوا لماما. المهم الحمد لله الامور دابا مزيان، واخا رزق ما نقولش ليكم ما فيه نعاس، ما بغاش ينعس وكم عارف سمع، ولكن ماشي مشكل عادي. تجي ليه ماما ملي تتعرف لي كتجلس حداه كيسكت. المهم دابا البنت الثانية ان شاء الله باذن الله حنا قربنا عندها، بقات لنا شي 5 دقائق ديال الطريق وعاد باش نشوفوا البنات الاخرين ان شاء الله. المخزون بدا ينفد، ماشي مشكل. شوفوا هادي مزيانه. ها صافي يلا. هاد المسكه بغيتي اخا؟ هذه كتلصق ليا في سناني. هذه؟ ماشي بحال كلوريت. انا ما كنتملاش، سبحان الله، بغيتي اروح. الحمد لله، الله يحفظك. السلام اختي، الله يحفظك. الحمد لله. عقلت عقلت، جاتها زوينه، علاش حيدتيهم ليها؟ ايوا في هاد الاثناء غادي عند واحد دابا البنات اللي بقاو غير حدانا ومشينا طرقنا. ميمه ميمه لاباس بخير؟ كيبقى الخاطر شوية؟ شوية صافي. ايوا الحمد لله. دابا نمشيو كنبدلو نمشيو نبدلو الجو، رزق اللي كيبدل ليها الجو. بدل ليا الجو شوية وراه عادي، حتى هي جبتها باش هي يا روعه، فين هي؟ زعما كاينه. لاباس؟ شوية. بخير الحمد لله. المهم حنا غاديين دابا عند البنات نتلاقاو معاهم، نساليو ان شاء الله ونمشيو لشي بلاصة باش نتغداو. فينا الجوع يوسف، جاك الجوع؟ باقي شوية. انا فطرتي مزيان، انا فطرت مزيان. ايوا ها حنا الامور تحت السيطره. وقيلا راهي السيدة راهي كشتا كتشوف. ايوا المهم حنايا سايرين، وقيلا هي هذيك. روعه، ما عندكش ما عندكش. ايوا حنا دابا في المحطة الاخيره، مازال شي وحدين شي بنات مثال غدا ان شاء الله ولا من بعد ماما هادو. المهم من بعد نمشيو ان شاء الله باش ناكلو. غنسخف انا بالجوع، الا غادي نسخف بالجوع. مالكم؟ مشروع ويلي، هي وليتي طير. رزق رزق حشومه. غادي نبوها رزق هذا. يوسف خاصو العصا، ربي ما مربيش. شوف بغيتي نضادر قربي، حنا شريتي نضادر قربي. مكمش ومقندس. العنف مباشره، عنف. انا شوفوا. شو كان لامك على وراه ترى روعه، كان روعه نتفك. شنو زيتي؟ نتفك. زيتي ولا الصاتوقه، شوف. عرفتي اش دار لي؟ لا يا ربي سمحوا لينا، والله لا سمحوا لينا، راه حنا وكيغلبنا. المهم حنا دابا كنتسناو في البنت، كنا تالفين شوية في localisation، داكشي عارفين شوية localisation ما كتعطيش داكشي exact، فهمتوا؟ وصافي المهم بقينا كنقلبوا داكشي حتى لقيناها. دابا راه جاية عندنا ان شاء الله وصافي. ودابا سالينا المعيده خوات، الله يجعل شي بركة. لا لا. انا مريضه. مالكم؟ انا روعاتي. ايوا صحابي مع ولدي. روعه قلت لها عاودي ضحكي وجمعي معنا وداكشي. روعه راه طريفه تضحك. غنشوف فينك روعاتي. ايوا جينا لهاد المناظر الطبيعية الرائعة ما شاء الله. ايوا صافي طلعوا نشوفوا شنو ناكلوا ان شاء الله. المهم مشينا لواحد café restaurant لقينا فيها الدي جي وداك الشيء. لا. شنو قالت روعه؟ علاش ما خاصوش يدير الدي جي وداك الشيء؟ هذيك الاولى علاش ما خاصوش يدير الاغاني؟ اش ليه؟ داكشي كنتي كتقولي لي دابا؟ اش كنتي كتقولي لي؟ دابا نهار الجمعة. والله خلق لينا نهار الجمعة. اييه. وقال لنا الله نهار الجمعة ما خصكمش ديروا أغنية، خصكم ديروا شنو ندير؟ قرآن. قران، يعني داك ما كانش خاصو يدير موسيقى. لا. إيه، روعه راه تبارك الله. وغنى من فمه، ما غناش معاه. دي جي، دي جي. المهم كنا مشينا لواحد كافي، ديما تنمشيو لواحد café restaurant. زوين. ولقينا فيها واخا واعرة فيها زوينة. أغنية. واخا فيها أغنية. فيها اللعاب ديال الدراري الصغار، فيها جامع، فيها كلشي في هاد النواحي، ولكن لقيناهم دايرين دي جي وداكشي. فجينا لقهوه اخرى اللي هي هادي، وحتى هي دايرين الموسيقى، ولكن المهم ناقصه شي شوية. ايوا دابا جينا واحد المكان رائع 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 باش اننا نتغداو فيه ونبدلوا الجو. تا ماما حتى هي مع الموضوع ديال الفتاح وداكشي تيتبدل الجو شي شوية. وطرد بواحد الحاجة اللي بورشاتني، واحد الحاجة اللي حساتني بانه vraiment باقي الناس مزيانين، باقا شوية ديال الثقة، حيتاش روعه مشات تلعب، حيتاش في هذا الوقت هذا ما بقاتش الثقة. في هذا الوقت ما بقاتش الثقة، بزاف ديال الخذلان، بزاف ديال الحوايج، mais باقي واحد هذيك نقطة امل باقا. فبنت من البنات اللي عطيتهم داكشي، كنت ناسيه bracelet، وما bracelet في ال manteau وما شايفاهش، ما شفتوش، وصيفطت لي coucou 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 ضروري رجعي عندي راك نسيتي bracelet في ال manteau. هي ما عارفه ذهب، ما عارفه عادي، تقدر تقول مثلا كان شي واحد ما هوش يشدو يقول صافي هذا نبيعو ولا نشوف بعدا واش ذهب ولا لا. هي شداتو صوراتو لي sur place، صوراتو لي قالت لي هذا راك نسيتي. هي ما عارفه ذهب، ما عارفه، يعني باش تعرفوا انه باقي واحد النوع، باقي فيه واحد شوية ديال الضوء، الحمد لله والشكر لله. صراحة داك ال message دارني بورشني، حسيت بواحد الاحساس انه باقي ولاد الناس، باقي بنات الناس، فالحمد لله والشكر لله. mais ال bracelet راه ماشي ذهب، وحيتاش داك ال manteau كنت كنلبسو شحال هادي وصافي بقى داك ال bracelet تما وصافي. قلت لها بالصحة والراحة رزقك. وهذا ما كان. دابا نصور لكم التليفون حيت الكاميرا باقا ما تنعرفش كيفاش نزومي فيها. يا راه هكا كتحمق زعما، شفتوا. المهم هاد القهوة هادي فيها غير ديك البلاصة كتحمق الراس، هادشي باش كيعجبني التليفون. ماشي قليل قليل الحبيبة ديالي، الله يحفظها يا ربي. ايوا ها هما. المهم انايا خديت الشوا انا وروعاتي وماما ويوسف خداو طاجين. بسم الله. ها الراجل جاي، ها رزقو راك جدي نشوف رزق، ما عرفتوش ما بقى شوف اي حاجة باغي يشدها، مين بغى يجيب على خوك؟ ايه الشيطان. يوسف مشى جاب روعه. شفتك تشوف هما رزقو طوموبيل، تشوف اش باغي يدير. شو مريم، شفتك تشوف الفيلم؟ صورتك ياك صح، عجبتك اللعبة؟ ايوا شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نبداو ناكلو دابا. عملية سرقه، شوفوا شوفوا صافي طلقني. ها ها شوف انا غنحيد ليه هذا باش ياخذ لك الخاتم. هو كيصحمهم، هو كيصحمهم صفرين بحال عملية سرقه. مشاغي ولا شحال مشاغي. يوسف راه عاجبو قرمت عطية يدك يضربها، حشومه عليك. يلا الا كيصبح عطية يدك يضربها ماما. مامي هذا غيولي، هذا غيولي يصلحكم الصراحة. على الغوط الغوط كيهضروا بالجهد. هاك يهضروا بالجهد. شكون كرسي، شكون كرسي داير ليك؟ كل عصا مسكين غادي نمشي نشري كرسي مسطرح مرتاح. حنا غنخرجوا لهاد الناس من كيتريني كيتريني squat. سير سير تيتريني. دير ماما ماما ماما. اوقف راه غيجي ينتفني. عيطي لي عيطي لي. رزقو مامي حبيبي. قولوا بالعين اش كتشوف. شو الرجيلات الرجيلات راه عاجبو الحاج، ما عادش كيشوف الفوق، كيشوف عاد شي حاجة كتتحرك. لا راه غادي يوقع لهذا الشيء هذا، ديك الباش خضر. وهكا تيكون سالا ال vlog ديالنا. j'espère انه يكون عجبكم الخبر. قالوا لي اي حاجة بغيتو في les commentaires، غير داكشي اللي قلت لكم في الاول ما يكونش دوك الانتقادات اللي ما عندها حتى شي معنى. وصافي ان شاء الله تسناو الفيديو الجاي، شوفوا شنو فيه. والله يستر لكم يا ربي جميعا، الله اللي في قلبه شي حاجة الله يحققها ليه. وهذا ما كان في الفيديو الاخر اللي غنختموا به، هو ال reel اللي صورت باش نانونسي ان شاء الله في انستغرام، غنحطو لكم. غنحاول نبدل ليه غير الموسيقى حيت ما خاصش تكون copyright وداكشي. وصافي بلا ما نطول عليكم، تهلاو في راسكم، bye bye. بغيت نشارك معكم شي حاجة مهمة بزاف. قررت الالتزام باللباس الشرعي وكنقولها وانا فرحانة. ما كانتش سهلة، ولكن العمرة اللي درت زعماتني. وخلاتني نتقرب من الله اكثر. علاش باقا كتباني في انستغرام؟ اللباس الشرعي والموسيقى. الريحة علاش؟ كتباني كبر من عمرك. النفاق هذا. جوابي الموت اللي كتجي دقه واحدة. اهم حاجة هو ربي يكون راضي على لباسي. دعيو معايا بالثبات، وان شاء الله نكون سبب لاي بنيته كتفكر تبدا هاد الخطوة. السلام عليكم.